Yo sup خوتي، اليوم عندنا واحد rap beef جديد، واحد ال clash جديد طاري في راب مغربي. In fact ماشي جديد هذا ال clash، هذا ال clash هذا راه قديم، المورفين والفرده. هذا ال beef شحال هادي مات وسط العمليه، ما كرمانيش المورفو. ديك ال disque الاخر ديال المورفين، جيت نروماركي اللي مبار انا فهمتي، كنت مزك لشي شحال هادي كانوا دايرين واحد ال clash بيناتهم gang shit. دابا المورفين، نشرح لكم plan ديال المورفين. دابا المورفين الدراري، normalement اي clash تيدخل ليه كتكون عنده ال upper hand. علاش؟ حيت انسان خيطانوس، تيدوي، تيقول، تيقول عليك شي حاجه، كيشبهك بشي حاجه، صافي مشيتي. كيبدا كلشي يقول لك ديك الحاجة اللي شبهك بها. المورفين كيكلاشيك وتيوزي كلمات اللي صعيب عليك انت تفهمهم، ف automatiquement كتحط في ديك ال situation ديال انا ما فهمتوش حتى كيقول، باقي عاد نفهم شنو قال لي، يعني فهمتي؟ كنشرح لك، I think فهمتوني. So ديما المورفين كتكون عنده upper hand في الكلاشات كاملين الا ال clash ديالو مع الفرده. علاش؟ حيتاش كنت clash مع واحد كنشرح لك، مع واحد الناس، like الناس اللي كيسمعوا الفرده ما كانوا عايروا فيها عاوتاني. ما قلت والو انا، لا مع الفرده لا مع المورفين، مع حتى شي واحد. وغنجيكم اليوم غنقول لكم الراي ديالي 100% صريح، ما غنجيب حتى شي واحد والله. فالمورفين فاش كيتكلاشا مع الفرده، دابا المورفين مثلا فاش كيتكلاشا مع بوست فلو، واخا الناس عزيز عليهم بوست فلو، ولكن فاش كيسمعوا شي لعيبة قال عليه المورفين، راه تيدوروا البوست فلو، تيقولوا ليه راه عطاك بروجو. Mais دابا الفرده راه الناس ال fan base ديالو راه والو، راه واخا ما شنو تقول ليه تيبقاو عليه حامض، انت عميق، انت يا كيسحب انت ماشي راجل. واحد ال troll طلع لي ديال الفرده، قال لك les fans الفرده كيسحب لهم اي واحد قاري ماشي راجل. هادو غير ترولات، ما تحبش لكم. دابا داخل تنهيتي على الفرده، والله انا ما بي ما كلاشانيش الفرده، ماشي بحال راوسويل كلاشاني ولا يسحب لكم مقراوس ولا شي حاجه. لا لا، انا نقول لك راه ما عجبونيش الكلاشات ديال المورفين، الاول الثاني لا، mais هذا الاخر اللي لاح الصمهيت حنا غنشوفوا وعجبوني شنو بزاف البلانات في الكلاشات الفرده. فهمتي؟ غنقول لكم اللي كاين، غير هو راه اللي كاين هو اللي كاين. راه الفرد راه ال fan base ديالو كيشوشوا عليه. كنشرح لك، بحال شي واحد بحال ال plan الجزائر، الجماهير ديالهم تيخسروا لهم ال stock. دابا الفرد les fans ديالو، حاشا السامعين، مفاكين ليه ال beef ديالو مع المورفين. واش دابا انت كتخرج clash على المورفين، تتهز تليفونك يلاه خرجتي clash على المورفين، زعما خصك تكون clash tough، فهمتي؟ كدا beef، تتهز تليفونك تتلقاه ولا تراند عند من؟ عند واحد الفئه. غندخلوا نشوفوها دابا قبل ما نرياكتيو على ديال حاجه، خليكم معايا الدراري. واش برطال جمعت عندي قنطار وصلتي جاب لي قنطار. يمكنش السحب. يعني قاري في السالفة اخرتو 3 6 داك اللي سمعني. ايه صاحبي، وا هو ال troll اللي قلت لكم في الاول، سحب لكم انا اللي قلتها ولا حاقد. هادو ترولات دايرين، قال لك كيسحب لي اللي قاري ماشي راجل. المهم. Donc انا سعيد واش برطال جمعت عندي قنطار. I guess شوف نكملوا بعد عاد نقول النقطة ديالي. اللي واعي باش توعينا كيمسكك كيديك علي غتقبلها بكل. كنت جمعتهم ومشاو لي، كنت جمعت اصاحبي الناس اللي كيديروا فرد ترند ومشاو لي اصاحبي، راجل مشاو لي. واش برطال جمعت عندي قنطار. راه ولا ترند الدراري، شوف الا وراك شي هنا ولا ترند اصاحبي. واش برطال. ونتحداك ما تلقاش شي واحد ما مستعملش هنايا، راه كلشي ضاربين لاكوست، ضاربين بالباله ديك ال hate، فهمتي؟ ديك باغي ديك ال hate. اللي طحت عليها ناصر. هادشي راه ساهل الدراري، ما خصوش يبقى هادشي ديال التليب لا كمسرمل هذا، تمشي تلبس شبرديله وتلبس كاسكيطه وهذا فين هاد البلباله هادي سالات هو غيدور هو هذا. واش هادشي باقي؟ انا ما فهمت كيفاش الناس باقيين تيلبسوا هاد الحوايج وكيدخلوا في هاد ال hate. واش المهم فهمتوا اش بغيت نوصل لكم. الفرده عنده واحد الحاجة متقلاه هو ال fan base، ما نقولش ال fan base ديالو، حيت الناس الفرده راه ماشي كاملين الناس كيسمعوا ليه دايرين هكذا، ولكن tranche كبيرة من الناس اللي كيسمعوا ليه دايرين هكذا. وانا ساكن في كازا وتنكونفيرمي لكم راه استقزو شنو فريده، هو اصلا سميتو الفرده، وكلمه الفرده راكم عارفين منين نابعه، نابعة من درب سلطان، من 04، من عكاشة، من حساني، من رحمه، الزنقة كدا 33 كاسكيطه ميله، you get me؟ فهمت؟ ما يمكنش لك تهرب من هادشي. الفرده صافي هادشي هذا هكذا. بينما مثلا المورفين راه عنده تو فئة كبيرة من الناس اللي فهمتي. كنشرح لك بحال شي كلاسيكو، دابا هذا كلاسيكو بعيد بعيد بزاف، مختلف. حتى المورفين راه نفس ال plan، كما غنقولوا على les fans، tranche كبيرة من les fans ديال الفرده مسرملين، وراه مورفين حتى هو tranche كبيرة من les fans ديالو. التحرر الفكري، وداك داك الاستاذ ديك النهار اللي قال لهم عطيت للتلميذ كارو ولا، المهم داخلين في شي رواق ما باغينوش. ما راكم فهمتوا ال plan، two different fan bases مختلفين مكلاشين. اذا المورفين فاش كي يكلاشي الفرده ما كيشدش ليه ديك ال aura اللي كتكون عنده مع فاش كيتكلم مع بوست فلو ولا فاش كيدوي على شي واحد اخر، فهمتي؟ و la même chose حتى الفرده، حتى هو فاش كيكلاشي المورفين راه كينوضوا فحال هادو اللي تيقولوا ليه clash. الناس الاخرين لا والو. يعني هذا clash صعيب الدراري، ماتش صعيب، ماتش مخنوق، وحنا راه غنشوفوا. غير هو راه ماتش صعيب، غير هو الفرده لاعبين ضده هاد الفئة اللي كيتفرجوا فيه، والله شي لاعبين ضده تيخسروا ليه ال disque. جامات عندي قنطار كاي. الكوريش مدري ال live ما عمرو لقاني fan ديالكم كيما ما عمرو لقاني بشي حد تاعي. المهم ولا ناضو دابا كاين شي اللي راه كيما دابا طلعوا لي فيديوهات زعما كيضحكوا على les fans الفرده تي. واش برطال جامات. كيما كاينين زعما الناس كيطرولوا على les fans الفرده، كاينين الناس كيطرولوا على les fans المورفين تا هما، تقول لك دراري صغار لا ملحدين لا عميقين لا، فهمت؟ like يعني فهمتوا الفكرة بغيت نوصل لكم. غير هو l'avantage اللي عند المورفين هو انه les fans ديالو ما ناضوش رجعوا الاغنية ترند ولبسوا عليها كاسكيطات ديال لاكوست وكدا وزيد فهمتي ديك mais هادشي ما تيتسرحش. ولكن نتمنى نكون قربت لكم الفكره. دابا غنجيو نسمعوا للدياسك، حيد عليا هادشي ال fan base، غنسمعوا للدياسك وشوف شكون اللي actually عطى الراس عطى الاخر من الاخر. دابا ال plan بدا، الفرده كنخرج واحد الدويست قبال كان دق فيه على المورفين ولا هذا، ومن بعد المورفين خرج ديك بايرو في راس العام وجاوبوا هذا مورا شي 3 سوايع. يعني الفرده فيها لعيبة زوينه، صراحة الفرده فيها اللعيبة هذه زوينه، ما تيعطلش. دار مع l'inconnu ودار مع شحال من واحد، ما تيعطلش، دغيا كيمشي كيريكوردي راق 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 مسالي. هو مريحه في المحل شاد قهوه، فهمتي، خدام راق الو هادي سات ستوديو مع تيلو. هادي حاجة زوينة عند الفرد، وانا ما عنديش شي حاجة against الفرده الدراري، غير هاد الفئه. وزيد انه الفرده عنده حساسية من صحاب reaction، وهادي تجيني نزيدو على داك le champ ديال التكلاخ اصاحبي. هادي تكليخه كبيرة تكون انت ضد صحاب reaction بلاص من الفرد تكون انت زوين. لا غنبدا نضربهم كوب حتى واحد ما راكت عليه. المهم غنضربوا طليله على ال disque الفرده، نتمناو ما يضربنيش copyright، حيت الفردة انا راه ولد المدينة قديمة وعندي في لاكاط الفرده. غنولي واقف عليك وغندير معاك انا داكشي ديال دوك خوتنا اللي كيتفرج. لا كنضحك، ما غنسمعوا شنو قال الفرده، ولكن track فيه 8 دقائق. hold up man، عندي واحد الفكره، نحيد ليه l'instru باش ما يدويش الفرده. صافي هو عنده حساسية من صحاب reaction، عادي ما عندهم نديرو ليه، نحيد ليه l'instru الدري. كيكاكي بحال داير انجاز. اجي نسولك بعدا كاشبك كيف جاك؟ هاد الروابات كيجيبو شمئزاز، فرد عسيلة انت كتبان له غا سنجاب. دا الساعة راجل خوي البيصات، انا ما كنعلمش بحال الزلزال. musically الفرد احسن، musically الفرد احسن، 'cause صافي تيعطيك disque اللي كنشرح لك. وخا يسالي ال beef فحال ال plan ديال دريك وكندريك، وخا يسالي ال beef اش بقى تسمع ال disque هذا؟ ما عادي، واخا فيه تيشبه لداك ليفاندوسكي، هو ماشي monotone ولكن نفس الهيت. داك ال disque ديال الفرده تا نا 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 نا، فهمتوا؟ راكم فهمتوا. ولكن musically مزيان. مورفين باللي ما بقاش باغي يرابي المورفين، ولا باغي يدوي ولا باغي يهضر. مورفين خويا خذ ميكرو دوي، صافي حيد، cut the beat off، صافي قطع. اللي جات في فمي كاللوحة، مرة بقى نقرا عليك سير جيب شي لوحة. شاغي مونغو في التفكير شداك شي زحال، كيقارنوها قيطة باسماعيل كوحة. انت اللي طلعتي في موازين mais درتي الشوها، معاك في الله الموسيقى انت غير بحال خوا. فردة وسبو هربوا في الخفاء خربوها، ياك سالينا ال beef ما علاش بقيتي داوي؟ في كل حلقة تجبدني بحال انا تفرينا في شبكة عتايا ناوي. احلامك ذكريات اللي عنده عابي، ياك غير فمك اللي قال فردة ما سيرفي راه تاموني. المهم الفردة باقي شاد تقريبا نفس النقاط ديال ال beef القديم ديال 2017. وانت عندك العباده ما غتنفعكش ديك القراية ديالك، انت غير كيسحاب لك زعما عميق، انت عميق basically، انت عميق وديك القراية ديالك ما نافعهاش، ما واكلاش في الزنقه، فهمتي هذه؟ قلت لك باللي باغي feat، راه التزامه ديالك. وقال لي انا باغي feat، قال ليه بلي انت بغيتي feat. ما عرفتش لعيبة واش بصح ولا لا. واش في نظركم مورفين غيبغي feat مع عند الفرد؟ اللي كانت بصح راه زعما يكون بغى ليه feat وفرد الفض. اش بان لكم في ال plan؟ حدا la belle vie سيركو ما خدمتك كاع ما غاتدوي. ماشي عيب centre d'appel، عيب لي فيك كوك تيجيني خو كورة باينة فيك. ياك كتقطر بالايغو انت magnifique، غير عياقه في الخاوي ما خاوي الجيب. فوق السين بحال شداتك la diarrhée، درتي الضحك بعتي راسك على المصاري. بنتي بحال شي bébé كيتهجى l'alphabet، طلعتي playback والشورى بروجول داز خو خاري. بروجول على مورفين خدا ال في ديك ال période فاش بدا كيمشي crazy على الفلوس، وبدا كيدير collabs مع داك خونا، بدا كيدير ديك مرافن فينكم مرافن، تجي تطلع في ال festival. بروجول فهمتي؟ راه تنقولوا اللي كاين راه هادي بروجول بان فيها المورفين طاحت ليه شوية ال aura في ديك الميامات، طاحت ليه بزاف ال aura no cap. غني كي حق هذا حتى يبغوني، فرد باني ساسو بغاو يريبوني. انا مريض بالضرب ربي شافيني، صحاب مساسة في ال review خو خاطيني، نيك ال multisyllabe. صحاب هذا في ال review راكم عارفين على امتداد على هذا الفيديو هذا واقيلا نوري لكم هذا. قال لك صابيري تيجي من المورفين حيت كلاشها الفرده، صوف بحال قلتي كيلحس له. شتي في السما mais ما لقيتش خدمه. واحد الدراري شكون باقي تيقول هاد النويطه؟ شوف في السما. fuck هاد ال réaction خويا، fuck. هذا سلق بيضة، هذا قشرها. الله علاش قال لك والله مرضى. ايوا اش غنقول لكم، هذا هو اللي كيتسمى النفاق reaction. What you think الدراري؟ الراي ديالكم، opinion ديالكم في اللعيبة هادي براه. المهم ما نجبدوش المشاكل صافي خلينا. بلا ما عمر الشيب سير وخلي الكلاب تنبح حتى يا رادي. نيك ال promo وال playlist طحت عليا نصيب. انا كندير اللي باغي donc انا سعيد. واش برطال جامعت عندي قنطار. الفردة بروزول هادي ال في ال diss track زوين، clash زوين، music اللي احسن من المورفين. وعلاش هاد ال refrain cringy وطيحتي راسك في الفخ؟ ناضو مسربلين هزوا لك دابا هاد ال refrain بداو واش برطال كلامك عندي قنطار. لا ما كانش خاصك دير هاد ال refrain الفردة صاحبي، لا ما كانش خاصك دير. انا غلط درتيها. شو دابا شنو درتي دابا؟ شنو درتي يا صاحبي؟ انا سعيد واش برطال جامعت عندي قنطار مستحجب. شو هاد ال commentaire الدراري كيتمزكوا الفرده حيت كيجيهم داكشي اللي كيقول المورفين بحال الفرنسي ما فيهم اللي فاهم. دابا الفرده بروجول نرجعوا للموضوع ديالنا، ما كانش عليك الفرده دير اخويا ما كانش عليك دير فين هي؟ واش؟ ما كانش عليك دير refrain، ما خليش اللي يسوي اللي ما يسوي يدير عليه ريح. واش برطال جامعت عندي قنطار. دابا هو وقيلا بغى كنشرح لكم كيفاش قصدها الفرده فاش دار هاد ال refrain، بغى زعما refrain يدير هذا في تيك توك، تلقاه هو كاع هو اللي لونساه في تيك توك في انستغرام وتيك توك، باش زعما الناس يبداو يديروا بها disque وكلشي يبدا يقول على المورفين برطال وهادو مورفين يتعقد. ولكن تا شكون هما الناس اللي غيديروا ال reels صاحبي؟ تا شو هادو ماشي ياكلوا بوتشي فيب 33 تيهبطوا الاون بلاي. حسوهم عليكم اصاحبي والله. شو واو promo وال playlist طحت عليها نص. هادشي كيبان لكم ولا لا؟ ريش درتي الفرداسه؟ وال playlist طحت. ناري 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 اش داير اصاحبي؟ انا كندير اللي باغي donc انا سعيد. المهم نكملوا داكشي اللي بقى في هاد ال track هذا. Beat switch، beat switch. Okay خويا فرد beat switch، let's go man. MC كرمي رافي في عين المحيط، بنتي بحال اللي شعلتي صافي غادي نلوح المانيطه، بحالك فيه السم الوجه راه كيبان مريض، عادي كبر في ميدلت كيصحاب لو كازا خو معريض. مابقاوش تعايروا ميدلت الدراري، مابقاوش تعايروا ميدلت الدراري، صحابي خدامين في ميدلت الدراري، تو واحد ما يبقى يعاير ميدلت والله صعب. ميدلت زوينة الدراري، فيها الثلج فيها التفاح صح. راه عاير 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 راهو سوالت بلاتي بلاتي، ها هو عاير راهو سوالت الدراري. راهو شي علينا هو اللهم كاقول ولا فوجي ماسكارا، الو قول لي واش شي دوده في الك واكل شي تصرفيقه تحلو الفم ولا يهضر ما على بالي. قال لي واكل شي تصرفيقه تحلو الفم ولا يهضر. خو سويل ولتي بحال شي اونانا صاحبي، ضربوها لك من اليمين دخلت، ضربوها لك من اليسار دخلت، وتنوض مرت l'inconnu تعايرك، ينوض حكيم وفيش يصرفقك، ينوض الفردين كلاشي فو الحياة بناقص من اليوتيوب الدراري. ولكن شو سهيل cool، والله ما تيديهاش هادشي. هاد العيب هو مستافد أصاحبي. بالعكس، هو ما كرهمش يزيدوا يعايروه. هو ضرب 100 كذا فارما دابا بسبب المعيوره اللي عايروا الفرده فارما بها ولد الحرام. عاود نوار هي قال لك وقع لك لا. انا مريض بالضرب، ربي شافيني، صحاب مساسة في ال review، خو خاطيني نيك الملتو سيلا بلا. صحاب مصاصات في ال review خاطئين، حنا ما كنديروش مصاصات الدراري. حنا راه شبكنا مع روابا اللي في ال top 1 حيت ما كناش كنلحس. تما الوابا تعرفوا شكون كلاشي هو صاحبي كي كلاشي راهو سوال ثلاثة جوج ربعة، تي اللي بغى يجاوبو ما يقدر. تي كلاشي صابر، صابر اش غايقول لهم؟ صابر شنو داك ال diss اللي كان خرج داك النهار على المالكي؟ تخيل دابا كلاشيني شي rappeur الدراري، نري غنمشي ندير شي disque، والله crazy shit. والله صاحبي واخا ما صاحبي مابقيتش كنراب فيه، ولكن باقي skills صاحبي، باقي skills. والله في اي لحظة يكلاشيني خويا فادا، كلاشيني خويا مورفين، كلاشيني شي واحد، كلاشيني الدراري صافي، فهمتي؟ انا غندير اللي عليا. الا جبدات سميتي ولا جبدات سميت ال niggas صافي I will go off. ولكن ما حتى واحد ما تيعايرني اصاحبي، ما عرفت علاش، واش انا مسالم ولا بنادم ما تيبغيش يجبدني. المهم مورفين جاوب بايرو قبل ما نتفرجوا، حتى صافي هادشي راه سمعتو 11 انا سمعتو. ماشي fan كبير ديال ال disque ديال بايرو، ما عجبنيش صراحه، وكان بامكان مورفين يدير ما حسن بزاف. والله كان بامكانه وبدل الهيت، دخل agressif. فينا الدراري وكيف دايرين؟ نوفاس مع خمزي، انا ناض لي بنو مور الراس بحال دكتور دري. واحد جوج ولاد عليه عيقوا على واحد، عنده الايجو ديال الحاب حيت ما سلمتش عليه. الاخر ما بغاش تصرت ليه حيت سمعتو تا يبكي، وجاك لي عواج لك غير بالخوف وليتي كي كازيمودو. هذه اكثر حاجة hard في ال disque كامل تقريبا، هي انه اطلق على الفرده اسم كاسيمودو، واحد الشخصية عرفت في ديزني ولا ما عرفت فاش، وجوع عوج ولا ما عرفت وجوع عواج ليه طاحت كتشبه الفرد. كان غيطلق عليه في الاول ميني بلوك، ولكن ما تشداتش مزيان ديك ميني بلوك. هاد الكاسيمودو تشدات وصافي كلشي ولا تيقول لي كاسيمودو. والاخر هذا les fans الفرده تيقولوا على المورفين برطال، ما عرفت علاش. والاخر اما جاتنيش برطال، جاتني عيانه صراحه. نوكا مازال ديك اللي كان قال بيرد ديك وجه الفكرة ولا ديك حسن. دابا تعايروا بالتشبيه، oui weak اصاحبي، والله باقيين حنا weak في هادشي ديال الكلاشات وشي ديال بنادم في ميريكان تيجبد ليه تمشي حدا قبر كيشطح حداه، ولا ما نوصلوش داك المستوى. ولكن at least كيمشي تيجبد ليه بلانات، كيجبد ليه دواصات، يقول ليه راه شديت لك هادي، شديت لك مرتك ودرت ليها، شديت لك ولدك، راق راق راق. دابا داك بدا يسمي في بنادم، انت برطال، انت يا عيان، انت يا عميق، انت يا قاري وماشي واعي وماشي الزنقة ماشي ساهله وجواني ما برمتوش، واش شريك استراب bro، fuck that shit. المهم ما غنسمعش ديك بايرو واحد déjà سمعتو وما جانيش شي حاجة صراحه، no cap. خرج كاسيمودو الاول not bad، كاسيمودو الثاني ناضي bro. هو الاول اللي غنسمعوا ليه، الاول تا هو ما نسمعوش ليه. لقيت شوية ديال الوقت دابا زيد راني معاك اليوم، مخك غيحبس وندم على نهار اللي شعل سمعتي البوليس وانت. هو ما mais هذا ناضي. والمورفين قال لك جي track الثالث، وهذاك الثالث كلشي كي expecter انه يكون ناضي، حيت ال niveau بان لك بحال لا كنصرح لك بحال المورفين دايرها بالعاني. لا track الاول خاري حاجة السامعين، بشوية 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 تي upgrader، فهمتي؟ تي upgrader ال level، غادي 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 حتى غير واحد track الثالث غيكون ناضي، كلشي كي expecter. هاد الثاني بعدا انا عجبني صراحه، بلي قريب الهيد ديال الباتروس ودراغون، هذوك دياسك راه واعرين اصاحبي، كون دار فحالهم المورفين والله حتى هربانين بالله. هذا ما حدنا. والله حتى واعر بالله. علاش ما درتيش هادشي هذا؟ الفرده بعدا راه quand même راه فهمتي راه خدم على هاد الكلام. ولكن دابا هاد كاسيمودو الثاني بلي زوين، هاد كاسيمودو الثاني الدراري no cap كيما هاد لينا لواحد الكاسيمودو ثلاثة اللي دماغك غتكون اللي يقول لك بلا راك ناقص هو النيت اللي ناقص. شفتي على مشكل كيف داير، صعيبة باش توصل ليه. ديز كتعرفوا ناضي من البداية ديالو. اسمع شنو غيقول، اول كلمة غتخرج ليهم فوق. دماغك اللي يقول لك بلا راك ناقص هو النيت اللي ناقص. شفتي على مشكل كيف داير، صعيبة باش توصل ليك الفكره. تندير اللي عليا ماشي تنجاوب، تنجيب لك غير في ال fact. الباتروس هز القنبول والليلة نحتفلوا بالذكرى. ما عنديش جمهور les commentaires، كلشي تيسمع ومبتسم. الدراري راه عيات ما تشرح وتاكدات ودازت لحاجة اخرى. انا راه ماشي être humain كيما نطقتيها انت ملي هذا الناس العيب être humain قال. المهم شي مادام المورفين حط الباتروس في راسو ك référence، ال disque يكون ناضي. فين هي الدراري؟ هاي العيب être humain، هاي. parano انت ما شاد تا chemin، رجوع الله انت راه غير être humain. انا راه ماشي être humain كيما نطقتيها انت ملي الناس كانت تقرا، نتوما كنتو عاطينها غير تقرا الكلمة الاخر وجاوبوا. شوف واحد العيبه اخرى هاي غنسمعوها. فمك اللي قال فرضا ما servi، راه تاموني قالت لي باللي باغي feat. بصح. حنا سولنا على هاد العيبه ديال واش vrai المورفين باغي feat، هو يطنص عليه، شنو قال لي لي؟ باللي باغي feat. بصح كنت باغي كفيت وباغي تا الشيخ tracks، كنت خدام في compile باغي نبين في علاقة الراب بالعيطه. هاد العيب واحد خونا بلي ماشي فهمها غلط ومشى هرب. فين نشرح لك؟ مشى في واحد الاتجاه خو. شحال reaction الدراري step up والكي. انا ما كنديرش reaction الدراري، انا نرى هبيل كما قال الملك. انا غادي الدراري كل مرة كتجي في حاجه. فين هو صاحبي؟ ما عرفت فين غبر. لا جي سمعوا لي الدراري، تتوضروا عليا الفيديو. ها هو هذا. بصح كنت باغي كفيت وباغي تا الشيخ tracks، كنت خدام في compile باغي نبين في علاقة الراب. انت كيفاش بصح باغي feat؟ انت كي والله ما تدوز علينا بحال هكا. انت كيفاش باغي feat؟ يعني vrai كنتي باغي feat؟ هادي هضره اخرى، هادي هضره اخرى، نتسناو الفرده. العيطه. يقول لي سيسا تعرف غير بوحدك. Shut the fuck up اصاحبي. دابا كلشي دابا يولي react هكذا بحال العيبه ديال البنات مع كوا. دابا كلشي يولي يدوي دابا اصاحبي. ديك البناء من الخلف اوديغار. وانت اش كتقول اصاحبي؟ راه قال ليه بغيتك feat وبغيت الشيخ ال track. واش واخا ما تكونش عارف contexte ديال ال clash، اسمع غير السطر كامل عاد دوي. But مزيان مزيان. كاسيمودو الثاني طالعه زوينة مزيان اخويا. نتسناو كاسيمودو الثالث ونتسناو الفرده تا هو يجاوب وما يديرش refrain. فرد اخويا ما ديرش refrain، الله يرحمك الوالدين. راه عندك واحد الناس، واحد tranche، واحد 30 40 50 20، ما عرفناش شحال في المية، المهم تقدر تكون حتى 70%، ما عرفناش، ديال الناس اللي كيتفرجوا فيك اخويا. الانسان البدائي، والله حتى بنادم انسان بدائي، ما تنكذبوش اصاحبي. باقي شي الانسان البدائي modern forme ديالو ويا تصحاب سي 50 كدا كوبرا واع، فهمتي؟ واع لا اله الا الله. هادو اللي كندوي عليهم، هادو ما ديرش لهم refrain. الفرد اللي كنتي غتجاوب، الله يرحم لك الوالدين، ما ديرش لهم refrain، راه غادي يديروا لك شي لاك. المهم نسمعوا نكملوا الكاسيمودو الثاني زوين زوين. كتعمر السطوره باللي كان بالهضره د الجزائر وتوانسه سمعتني. شو وهاد اللعيبة هي اللي كتخلي الفردي يجيب دوك ال fans، دوك خوتني يسمعوا ليه، تيبدا يدوب بالهضره د بلال شريكي جواني كميتو بوحدي الرجله ماشي بحر حنايا غنمشيو ميلانو الغربة تنادي. Shut the fuck up اصاحبي. في المحل كتنشف الدبان، تقطع في القشور تسويله وتضرب في السيلفيات بحال شي طبيب زا كتبين الحناك معاك. اللي نهار جاب المورفينيه جاب الراب سر المهنه. قول لي شنو جبتي انت بلا اللهجة د الحراشي دحمان؟ جبت من الصندوق الاربالات الليلة درتك في السيبله، وعارفك باللي غير هذه اللي غادي تقشبل في هذا ال texte كامل. تدور القصريه وتتقول يمكن. المورفين تا هو شاد في نفس ال plan كما قلنا على الفرده، شاد في نفس ال plan ديال نتايا قاري، نتايا القراية ديالك ما تنفعكش ونتايا عميق وديك الهضره. حتى المورفين شاد في نفس ال plan ديال انه هضرتي ما غتفهمهاش انت ما غتفهمش هضرتي انت يمكن. صافي بحال ال beef بحال ولا تيتعاود الدراري. وانا راه غير عارف مزيان اللي كان تيهز الدربوكه في الرحله، وملي سمع بالراب قالت انا نديرو عزل المستوى السال. بصح كنت باغي كفيت وباغي تا الشيخ tracks، كنت خدام في compile باغي نبين في علاقة الراب بالعيطه. تخيلتيني انا باغي feat فرحتي كاع. علاقة الراب بالعيطه. دري think الفرده الدراري اقرب واحد العيطه ولا اقرب واحد الواي واي. كتبد ال beef ودير راسك زعما انت راه غير كتجاوب. التنوميس ديال العيالات ملي كتجيهم الدورة الشهريه، لا ما بغيتيش يدرونجيك بنادم دير شي حد في المحل يقابل، وانت جلده وكتجمع فلوس تتعشى بالشهريه. هذا مور السبوب ما كيبغيش لي يتصور معاه في المحل، تقول لهم لا انا راه ماشي فرد، انا راه سبوب. مخ عامر بمكانه ذهبية وبسميه ال Air Max. اليوم تنعطيك في درس جديد ديال عوامل التعريه. فهمتي؟ راه الدراري جوج two different humans الدراري، two different lifestyles، two different mentalities، مختلفين. المورفين والفرد مختلفين بزاف. المورفين كيقول لهم في disque كنلبس غير حيت البرد. بحال مارك زوكربيرغ، فهمتي؟ زعما كنلبس اي حاجه، كيلبس حوايج كيشوفهم كحاجة كتغطي على البرد، بينما الفردي يقدر يشري Air Max الدراري ب 4000 درهم، يشري Swatch الدراري ب 5000 درهم وكذا، فهمتي؟ Moncler هادي. يعني حتى في اللبس، حتى في ال lifestyle مختلفين بزاف. داكشي علاش beef هذا ما يربح فيه حتى شي واحد. ما يمكنش لك تشوف واحد حكر على واحد في هذا ال beef، ديما غيبقاو بحال هكا، الا واحد طلع شوية وواحد هبط شويه. واخا الفرده زعما يبان لك احسن musically شوية على المورفين من ناحية هذاك الشيء مزيك وداك الشيء طلع ترند في تيك توك، كيف بقى المورفين تا هو تيفوتو بالهضره اللي تيقول، كتبقى بحال هكا ديما. انا جاني زعما ال clash هذا متوازن صراحه. كتحيد تقشره وكتفيق باش تضرب la merde، تتقول راه ما عايقينش بيا وهي. وما يغلقوش ال views. ما تقولوش الدراري، ما عمرك في حياتك ما تقول لك كيضرب ال views كثر هو اللي رابح في ال beef، حتى عاد شفنا دابا شكون اللي كيتفرج، شكون اللي كيفيكي ال views، شفنا ال bots عاد دابا. باينة غير من وجهك خانز، ما عندكش الكلمة في الدار، خواف ودمك بارد. دي معاك اونيد المعن بالليل باش تغسل القصريه، كون ما سدوش بويا عمر كون صيفطوك الضرب. عرفتي اللعيبة ديال الدار علاش؟ حيت المورفين قال الفرده، قال لهم مولين الدار ما بغاونيش. fuck you mean مولين الدار ما بغاونيش؟ Fuck مولين الدار، غيولوا دايرين نفسي طراو الدراري. لا، انا بعدا الدراري مولين الدار يقول لي عندي هاد العقدة هادي دير مولين الدار، يقول لي ما ديرش حاجة غنمشي نديرها. صاحبي غنمشي نديرها. تكون كنت انا هو السبوبو ولا الفرده ويقول لي دارنا مترابيل، وغنمشي غنولي French Montana، غنولي الدري Travis Scott، عاد ما غنزيد نتمشى هاد الفرحه. ويقولوا لي رابي، غنقول لهم لا ما رابي صافي بقيت انا ندير بحال هكا الدراري عنكير. الفرده لا، قالوا لي دارو مترابيش، دار cagoule وكمل حتى هو شوية ولكن كنشرح لهم. Bro، crazy shit صاحبي والله. هاد اللعيبة النقطة شي زوينة شادو منا المورفين ديال داركم، قالوا لك دير الحجاب، كيقولها من شحال حتى l'inconnu كنجبدها ليه. كون ما سدوش بويا عمر كون صيفطوك الضرب السناسل. قاصحة شي شوية الحياه، عندك غير اتصل بشي جمعية ولاد قصص مداوله. الحسن حرق السعديه، بداو تيزعموا على اللغات ملي بدا تيدخلهم بالصرف. هي كان المشكل غير ديال الحزقه ماشي شي عنصريه. لاباس كنت خايف لا تكون عندهم مبادئ ديال بصح. راك ما تخبيتيش مزيان، رجليك باينين من تحت الطبله. باغي تبدا carrière جديدة بالعقليه ديال المشاش، كتخرا خاريه وتلوح عليها غير شي شوية د الرمله. تنجاوبك بالراب كتجبد اللسان كي الماجور علال، دماغك راه عارف جهدك وحتى الا داز. ايوا دابا المورفي غادي درنا انت بحال les fans ديال الفرده، دابا ما نبقاوش نفهمو حتى حنا. ودابا خصني نجبدو هاد référence، منين غنجبدو خو هاد référence؟ علال دماغك راه عارف جهدك وحتى الا داز حدا شي فيلا تيتخيل راسو فيها غير شي فور شاد السخاره في العكاب. نفس اللعبة في الراب، عارف باللي ما عمرك غادي توصلنا، تتنوض تكلاشي وتخبى باش تحط معانا في نفس الميزان. كي المزيكا كي ال pièce موالف كتبيع في المدرح، تتستعمل نفس الكذوب والغش بحال كتشكر في شي قبيه. وقبل ما نسالي كيف ديما ضروري من شي حاجة كتفرح، غندوز ناخذ السبرديله والسير انت اللي غتهبط تحزموا ليا. ها السخط ها الرضا ها كستروكيد ها المرا هبط تحزموا ليا. ها السخط ها الرضا ها تستروكيد ها المرا، نهار سمع البوليس مشى يخرا وضرب تقشيره ليمونيه. What the fuck، هاد جوج سطور الاخرين الدراري crazy والله، هاد جوج سطور الاخرين السخط الرضا هادي ستروك. واه هاد النقطة زوينة شادو منا المورفين ديال دارهم، ما خلاوش يلعب فيها. فكز علاش اصاحبي ما راس داركم يا اخي. هادي راه بروجولة، هادي الفردة ولا سبوبو ولا ما عرفتش السمية ديالو، هادي النقطة الخايبة اللي شادك من المورفين. داكشي كامل الاخر ديال عيان كتبيع في الحوايج وشنو راه مهنة شريفة عادي زعما طرون، ولكن هاد النقطة اللي قابطك منها شانق عليك منها بحال هكا. وانت كيفاش انت راجل اصاحبي وداركم تقول لك ما ترابيش، ومشكلة ماشي زعما انت خديتيها تفهمتيها وتواصلتي مع داركم وفهمتي الفكرة ديالهم وقلت لهم صافي يا مال الدار هيك الراب حرام راب خايب انا مابقيتش الراب، وانت بقيتي كترابي واش خبيتي درتي the pussiest shit ever صاحبي. او برابي سوا تقول لهم مولين الدار لا لا مولين الدار غرابي سمحوا لي غرابي سمحوا لي والله غرابي ما عندكم دير وغترابي عادي، ولا accepte الهضرة ديالهم. الا كنتي زعما انت كتدافع تقول سمحوا لي مولين الدار ما رابيش، وانت وقفتي في النص اصاحبي. ديك الوقفة د النص كتولي بحال ديك البنات اللي كيديروا كلشي وكيديروا الحجاب. باش كيرضيو الخواطر، كتولي تبان فحالي. دابا انا في الحلقة كنرضي الخواطر، كنرضي les fans الفرده و les fans المورفين. كنقول انا neutre الدراري، وهاد العيب ما كيعجبش الناس فيا انني neutre. راه المورفين راه فكاهة الدراري في ديك اللحظة فاش مشى كيطلع في فيستيفالات وكيمشي لجام شو، برجل كيتناقض مع راسو هو المورفين. ولكن فهمتي، دابا كاينين بلانات هنا وبلانات هنا، ما يمكنش لك تحكم. انا هاد اللعيبة الدراري فيا غتبقاو تشوفها في جميع الفيديوهات انني انا محايد بطريقة négative. كنشرح لكم، يعني ماشي الحاس منافق. دابا المنافق شنو كيدير؟ كيلحس هذا وكيلحس هذا. انا العكس، كنعاير هادو باش نعاير هذا، باش يلاه نجيب داك l'équilibre، باش ما يقولش لك انت جيتي من هذا وجيتي من هذا. ماشي كنعايرو طبعا، باغي فهمتي كت critique بطريقة زوينة زاد سيت صاحبي. وهذاك النهار واحد المراة داخت كانت كتفرج ديك الفيديو ديالي ديال مايا، لقيتها كتبان لي commentaire، مراة كبيرة مسكين، ديك الفيديو ديال مايا وديك الام اللي بنتها، قلت لي انت ما جيتي مع مايا، ما جيتي مع هادي، تفو عليك، بقات تعاير فيه. يا حبيبي اشو، انا كندير اللي بغيت في اليوتيوب، حتى واحد ما عنده الحق يدو، والله حتى شي واحد. صحابي كان غادي بحال الفرده، نقول لكم يجي عندي شي مراة كبيرة تقول لي ولدي مابقاش دير هادشي فيديوهات، نقول لها اسمح لي يا اخي، وف انا نولي مهبط، اسمحوا لي حاجة السامع، وغندير اللي بغيت في اليوتيوب. والله الدراري سمحوا لي، كنسمع الراي ديالكم، تسمع اراء ديال الناس، ولكن حاجة كتبان لي راه كنديرها، ما يمكنش انا غنبدا. يلاه الدراري هادشي اللي كاين في ال clash، نتسناو كاسي مودو 3 والفرده جاوب عافاك و please، جبت شي نقطة جديدة، شنق المورفين كما شنقك من هاد اللعيبة وسميتو شنقوا الفرده، شنقوا من ديك اللعيبة ديال فاش مشى كيطلع في جامشو ومشى في مهرجان الشواطئ، هذه تشنق منها المورفين، والله جات تشنقوا منها بالله، حيت كنت صاحبي كتناقض وايغو وخيطانو وانت شوي طالع في مهرجان في الشواطئ ولا وديك المرافن، هذه تشدوا منها زوينة. اما داكشي ديال كتقول لي ما زوين. المهم هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، نشوفكم في فيديو ان شاء الله. والفرده ما ديرش refrain، ما ديرش refrain الفرده، لا ما بغيتش نشوفهم مصرملين كيشطحوا، صافي حيدوا عليهم من الدراري. يلاه سير. ما تبانيش في ال one shot، نخاف تجيك الضيقه، هاك ال flow تشاوي قد يداوي بوتفليقه في وسط السويقه، اللعب عندي حاطو بالطقوس، هاك دوا الموسيقى ما تيدورش في السوق، البوغوس الطوغو من اتساع اللي ما نشموش تنصومو، باش تقال بحالي ما يكفيش تحك في حجرك فرطوطو، النصوص حط في الراب شلا دروس anti خروطو، كلامي ثقيل عمله صعبة كي الاورو.